اتفضل. امبارح بعت القسيس. امبارح ايه اللي حصل؟ امبارح حضرتك بعت القسيس قالوا له احنا عايزينك في مديريه الامن. فراح من اصغر ضابط الساعة كام راح من حوالي الساعه 11 ورجع الساعه 3 وشويه كده. قابله اكبر واحد فيهم قال له انا مش ضد التطهير اللي عايزين تاخدوه هدوء بس ادوني بديل. في الاقصر، في جنبي، في نفسي، في اي حته. هم المسؤولين بيقولوا انه عرض عليه 3 شقق صحيح؟ لا ما عرضوش على حاجه. ما عرضوش عليه اي تفاوض؟ اي تفاوض. قالوا له طيب احنا نبعت لك حد من المساحه النهارده نقول لك ايه الحاجه اللي هتتاخد، وقبل ما ناخد نبني لك سور ونلم لك حاجتك جوه المكان اللي انت هتاخده ونبتدي نهد. ده كان اخر كلام. ما ينفعش يهدوا الدنيا مفتحه زي ما حضرتك شايف كده، كل حاجه تتسرق وتتنهد. فقالوا له احنا الاول نبني لك سور ونلم حاجتك جوه الكنيسه ولا جوه مبنى الكنيسه وبعدين ناخد ندي لك اللي انت عايزه. يعني فكان الاول هيبني طلب ان هو عايز يعمل سور الاول وبعد كده السور الاول وياخد الحاجه مكان مبنى عماره مكان مبنى، البلوك ده مكان المبنى، اي تفاوض معاهم اي حاجه منهم. كويس. بس ده كان اخر كلام امبارح. قامت اللجنه قالت احنا هناخد كل الحاجات دي. قال لهم طب ما فيش حد يجي ياخد اي حاجه غير لما تحموني وتحموا كنيستي. ابنوا له سور وادوني. انا عندي هنا 6 7 هل فعلا رئيس الطائفه كان موافق انه هو؟ لا ده حضرتك لا ده وقت ما كانوا بيتكلموا في حتتين الحوش ما وافقش على اي حاجه غير وقت ما قالوا. المسؤولين كانوا بيقولوا ان هو وافق. لا ده حضرتك وقت ما كانوا بيهدوا الثلاث وقالوا له هنسيب لك تلتين الملعب وناخد السكن ونسيب لك البلوك. الاسيس صفت قال لهم كان كده يا عميد مفتاح امضي لي رسمي على الورق ده وانا ما عنديش مانع لا انا ولا الاسيس. هو احنا ما كانش عندنا مانع من التطوير ولا عندنا مانع من الهدف. احنا عندنا يحترمونا، ما يجوش فجأة النهارده الصبح نبقى نايمين. ايه اللي حصل النهارده الصبح بالظبط؟ اقول لحضرتك احنا قاعدين فوق نايمين والحضانه تحت شغاله فيها 20 ولد وبنت. بصينا لقينا حضرتك كل عربيات امن مركزي وعربيات امن دوله حوطوا كل المكان ده بالالافات. والناس هاجموا كسروا الباب الخشب من ورا وكسروا الباب الحديد. موجود في السكن. واحنا موجودين في السكن. كويس. بصينا لقينا الاسيس قال لهم في ايه انتوا بتعملوا ايه؟ قال لهم احنا عايزين نهد دلوقتي. قال لهم تهدوا ازاي؟ ده بنيت له صوره احمى حاجتي هتهدوا ازاي عليا؟ قالوا لي كده وان كان عاجبك وتنزل دلوقتي حالا. قال لهم انا مش هنزل. كويس. فراحوا مسكوا يهدوا السور. راح الاسيس نزل وقف على السور. فراحوا نزلوه حضرتك بالهدوم ضربوه في الارض وقعدوا يضربوه بالرجلين. ضربوا الاسيس بالرجلين. مين ضربه؟ قطعوه صباط منهم. وقطعوا له هدومه. ممكن تشوف قميصه كله متقطع لحد دلوقتي ومتجرح من هنا كده وجروه جابوه الناحيه دي. فانا كنت بصوت فوق. كان معايا الاستاذ سليمون من الكنيسه كان موجود في نفس الوقت. بنصوت فوق. راح هو بيصور الحاجات اللي حصلت مع الاسيس. جريوا علينا لفوق خدوا مننا الموبايلات والنضارات وراحوا زقوا الاستاذ سليمون وكتفوه كده هم 2 وراحوا زقينه بره الباب. انا كان معايا ابني الصغير واقفه في البلكونه ببص على الاسيس واصرخ اقول الحقونا يا ناس الحقونا ان حد بستغيث باي حد جيراني يلحق الاسيس تحت بيتضرب ويلحق الناس اللي دخلت علينا. الاطفال بتوع الحضانه كانوا بيرموهم. الأطفال في الحضانة حوالي 20 طفل بيرموهم كده على الكنيسة بشكل همجي واللي يقع والعيال تصرخ ويمسكوا المسات. كانوا 2 مسات وداد يمسكوهم من هدومهم ويرموهم كده روحوا هناك. وقف عليهم حد جوه مبنى الكنيسة والأسيس هنا بالذات. أنا كنت بصرخ فراحوا طلعوا 2 مني. خد مني واحد منهم الولد كويس وقال لي ان ما سكتيش ونزلتي معايا هحطهولك تحت البلدوزر تحت. فرحت قلت له طيب خلاص انا هنزل. انا لما خد مني الولد ومشي الولد خدوا مني ومشي والاسيس بيتضرب تحت ومش عارفه اعمل ايه. فرحت نازله. خد منك الولد ليه؟ قال لي عشان تنزلي. وما نزلتيش احطه تحت البلدوزر تحت. كويس. رحت انا باخد شنطتي وحاجه عيالي ما انا حاجتي في البيت واي حاجه باخدها يا دوبك بلم الحاجه. فوجئت بيه ده طالع زي السور الهايج عليا. زي السور تمام. بيضحكوا هناك. ايوه سمحت يا بعدين زي السور الهايج عليا. راح مسكني حضرتك الاول واحد من اللي كان واقف. ايه اللي حصل بالظبط؟ احكي لنا. هحكي لحضرتك. واحد مسكني
من صدرك. جسمي، من صدرك. من الحته دي، وجرني، والتاني راح مسكني من شعري كده، وفضل يضرب الاقلام عليا طخ وعلى وشي وعلى دين، وراح خد نضارتي وخد موبايلي كان في ايدي وفضل يضرب فيا، وراح جروني على السلم. كان طبعا لما جروني انا لبست عره كده قدام العمال بتوع امون، ونزلوني كل السلم، وانا هم جرني من فوق حوالي 3 4 لحد تحت مجروره هنا ونازله، وانا نازله اصرخ ابني وجوزي فين، ابني وجوزي فين، انا بتضرب، انا هموت، نزلت اغمى عليا، دخلوني الكنيسه. ايوه نزلوني عروني على السلم قدام بتوع امون العمال، قالوا احنا ممكن نشهد معاك يا مدام بس احنا ناس عمال نخاف. لما الراجل جه قال انا ما عملتلهاش حاجه، ده انا قلت لها اتفضلي، قال العمال قال لا ده فعلا هنها وضربها ونزلها متجربده من على السلم. كويس 12 كده من الصلب كده 6 ماشي. بس بعد كده خدوني انا بردك من هدومي يعني انا جريت لقيت حد اللي في الكنيسه راح وقفني كده ولمني وخدني دخلت الكنيسه، وخدونا راح حطوا 2 رجاله على الكنيسه من الباب اللي هنا، وحطوا 2 علينا واقفين. يعني وقفوا عليكم ناس؟ وقفوا علينا ناس، لا نتحرك ولا نبكي ولا نصرخ. وانا مش عارفه الاسيس فين هو والاخ فيليمون هنا بره، مش عارفاهم فين ولا بيعملوا فيهم ايه، والناس مقلوبه. فطلعت يعني قلت للراجل طب هطلع اصرخ من الشارع حد يستغيث مني. الراجل اللي كان واقف قال لي طب اطلعي على السور وانا لو حد استغاث. بقيت اصرخ على اساس حد يجي. راحوا بتوع الامن كانوا واقفين بره البيبان وقالوا ممنوع، وخلوا الناس كانت جايه منعوا اي حد يقرب مننا او يدخل علينا. وكاننا كنا في ارهاب، كنا في صراع، كنا في يعني حاجه اول مره بصراحه اشوفها واتعرض لها. مواقف طويله، كل حاجه حضرتك كانوا بينزلوها يرموها. شقتين مقفولين بعفشهم، فتحوهم وكسروا بابانهم وشبابيكهم. اتكسر دلوقتي وبالظبط كده المنظر انا ما اعرفش ايه العفش ايه اللي طلع منه كان فيها ايه اللي هم استولوا عليهم؟ كان فيها حضانه اطفال، فيها لعب اطفال ومراجيح وحاجات بتاعه اطفال خاصه وديكورات، حاجات حضانه كامله من كل حاجه. حضرتك كان في الشقه بتاعتي فوق فيها حاجات كتيره جدا. بيتي يعني هيكون في حاجات كتير، وكان في استراحه تحت فيها ما يقلش عن 68 سرير بمراتب بأدلبة، استراحه كامله للضيوف.